Le message والله من القلب. ربي سبحانه خلقنا، ومن بعد قبل ما نخرجوا للدنيا ب40 يوم في كرش امك، يكتب لك الرب عز وجل، يبعث ملائكة يكتبوا لك حلالك، اجلك، رزقك. هنا في الجبين الرزق تاعك مكتوب، شحال تدي وانت حي حتى اللي تموت قبل ما تزيد. انت ما تغصبوش انت بالحرام وبالشيتة. صلاة على النبي الحبيب. والرب عز وجل هو اللي يرزق. ما تقولش زعما هذا البنادم ما نخسروش، انا بالك من بعد نصيبو. يا نخسركم كاع ونصيب خير الله. كي نسجد الرب عز وجل ونذكرو H24، رزقك يجيك، وصبر له وديه بلا شيته وبلا هذوك الامور. وفي الصح مش غير انا، كاع الناس اللي ت critique à part les vues هذوك اللي جايين بال ticket. انا غير خطيك مني يا شريكي، بغي نشعل قار ورا les briquets. شوف، الدراهم يديروا كلش، بصح ما همش هما كلش. بين قوسين دي اكدوا لي خاوتي، تقدر دير كلش بالدراهم بصح مش هما كلش. كاين اللي ملياردير عنده دراهم من بنته تدخل 3 تاع الصباح، كاين اللي ملياردير من عنده مرته تخونو، كاين اللي بصح ولا كرامة لا. فاهمين يا خاوتي؟ والحديث غياس. ما تخافش كاع على رزقك في الدنيا. اذكر الرب عز وجل رزق النملة السوداء في ليلة ظلماء في حجرة صماء. كيف تخاف على رزقك 170 فوق الأرض؟ نقولها يا روحي، عيش راجل وريق قلبك.